الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على إمام الأنبياء وسيد الورى وعلى آله وأصحابه الذين آثروا الهدى على الدجال ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكل طيبا وعمل في سن وعمل في سنة وأمن الناس بواء دخل الجنه او كما قال عليه الصلاه والسلام وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ياتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما اخذ منه امن الحلال ام من الحرام او كما قال عليه الصلاه والسلام اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم আদিয়াবাদ পশ্চিম খালিকুলপাড়া জামে মসজিদ ও যুব সমাজের উদ্যোগে আয়োজিত চোদ্দতম বার্ষিক ওয়াস ও দোয়ার মাফি